ليش في قانون طاقة الوضع الجاذبية نحط دلتا اتش بدال الاتش؟ راح اثبت لكم هذا في المنطق. اذا كان عندي صندوق موضوع على الارض ورفعنا هذا الصندوق وحطينا على الطاولة، في هذه الحالة راح نعتبر ان المستوى المرجعي هو سطح الأرض. دائما المستوى المرجعي طاقة الوضع الجاذبية عنده بصفر. فإذا نبي نعرف طاقة وضع الجاذبية والصندوق على الطاولة لازم أن نقارنها بالمستوى المرجعي. فإذا طاقة الوضع الجاذبية والصندوق موضوع على الأرض، يعني عند المستوى المرجعي، هي mg h initial اللي هي الابتدائية. أما لما وضعناه على الطاولة طاقة الوضع الجاذبية اللي هي راح تكون فاينل هم من mg h، لكن هني ال h فاينل. فإذن في الحقيقة أنا لما أقول لك قانون طاقة الوضع اللي هو be mg h، وإذا حطيت هني دلتا، في الحقيقة أن هذا التغير في طاقة الوضع الجاذبية. فحط هذا ببالك، في حالة طاقة الوضع الجاذبية دائما نشوف في ان في عنصرين متفاعلين في السيستم، في النظام. وهني بما ان نقلنا الصندوق من مستوى منخفض الى مستوى مرتفع، فالدلتا اتش راح تكون موجبة. الحين انا اقدر اعدل شوية بهالقانون. احنا قلنا من قبل ان الدلتا اي دلتا يعني النهائي ناقص الابتدائي. فالتغير في طاقة الوضع الجاذبية هي النهائي، طاقة الوضع الجاذبية النهائية ناقص طاقة وضع الجاذبية الابتدائية. خلينا نحط القانون اللي هو mg h، لكن هني ال h فاينل ناقص mg h، وهني ال h initial يعني الابتدائية. لاحظ ان لما نقلت أنا الصندوق من على الأرض للطاولة كتلة الصندوق ما تغيرت، فالكتلة هني ثابتة. فلنفرض أن هذا الصندوق كتلته 10 كيلوغرام، لما نقلته إلى الطاولة راح يظل 10 كيلوغرام. وهذا الصندوق سواء كان على الطاولة أو على الأرض يخضع إلى نفس قوة الجاذبية الأرضية، لأن في كلا الحالتين موجود على نفس الكوكب اللي هو كوكب الأرض. فإذن أيضا الجي ثابتة. الجي أذكرك أنها تقدر تقريبا ب10 متر على مربع ثانية. فإذن هذا ثابت والجي أيضا ثابت. فإذن أنا أقدر أخذهم عامل مشترك. فهني أقدر أقول mg، خذيت أنا عامل مشترك وافتح قوس ال h final ناقص ال h initial وسكر القوس. لما أخذ عامل مشترك يعني أقسم هذا على العامل المشترك وأقسم هذا على العامل المشترك. فلما أقسم على ال mg اللي هو العامل المشترك راح يعطيك بس h final، ولما أقسم على ال mg بس العامل المشترك في هذا الحد راح يعطينا ال h initial. فإذا نحن وصلنا أن التغير في طاقة الوضع الجاذبية mg h final minus h initial. فإذا final ناقص الانيشيال هذا التغير. فإذا أقدر أنا أحطه في هذه الصورة mg دلتا h. فإذا خل هذا القانون ببالك. احنا قلنا من قبل لما نرفع الجسم من المستوى المرجعي ناحية الأعلى فالدلتا h راح تكون موجبة. انزين إذا سوينا العكس، إذا خذينا الجسم وعلى سبيل المثال هذا الصندوق أخذناه من الطاولة ووضعناه على سطح الأرض، في هذه الحالة راح تكون الدلتا h سالبة. ففي هذه الحالة إذا أخذنا هذا الصندوق ووضعناه على سطح الأرض الدلتا h راح تكون سالبة. الحين إذا كان عندي أنا رفوف والرفوف هذه عليها صناديق ونقلت الصندوق من رف إلى رف آخر، فلنفرض أن في البداية الصندوق كان هني، فهني الانيشيال وهني الفاينل، وفلنفرض أن المسافة ما بين الصندوق هذا أو الرف إلى المستوى المرجعي 2 متر، والمسافة من الرف هذا إلى المستوى المرجعي 5 متر. إذا قلت لك عطني الدلتا اتش، إيش راح تقول؟ الدلتا اتش راح تكون المسافة هذه. فإذا الدلتا اتش راح أقول إن الاتش فاينل ناقص
الاتش انيشيال النهائية ناقص الابتدائية، النهائية اللي هي 5، الابتدائية اللي هي 2، راح تعطيك 3 متر. فإذا فعلا هي قيمة موجبة لما رفعنا الجسم من الأسفل إلى الأعلى. فإذا هذه المسافة 3 متر، هذه هي الأرض. فلنفرض أن عندي رفان هني عليه صندوق ورف ثاني أسفل منه، وأبي أنقل هذا الصندوق إلى الرف اللي أسفل منه. فهني الإنيشيال وهني الفاينل. فلنفرض أن المسافة هذه كلها 7 أمتار والمسافة هذه كلها 3 أمتار. فإحنا نبي المسافة هذه. راح أقول نفس الشيء دلتا اتش، الاتش فاينل ناقص الاتش انيشيال النهائي ناقص الابتدائي، يعني الدلتا اتش. لاحظ ان النهائي هني اللي هو 3، اما الابتدائي في البداية كان صندوق على بعد 7 أمتار، فإذا راح يعطيك ناقص 4 متر. فإذا هني لاحظ أن العلامة سالبة لأني نقلت الصندوق من مستوى عالي لمستوى منخفض. في ملاحظة لازم تدير بالك منها، هني الإشارة السالبة ما تدل أن الجسم يتحرك في اتجاه الصادات السالب، لكنه يدل على أن الارتفاع قاعد يتناقص بالتدريج. فإذا فعلا الارتفاع نقص من 7 أمتار أصبح 3 أمتار، فإذا نقص مقدار 4 متر. رياضي كتلته 50 كيلوغرام يصعد من أسفل التل إلى قمته، يرتفع أسفل التل 400 متر عن مستوى سطح البحر، في حين ترتفع قمته 1200 متر عن مستوى سطح البحر. كم تبلغ الزيادة في مقدار الطاقة؟ بما أنه يقول لي زيادة في مقدار الطاقة يعني يبي الدلتا. في البداية خلونا نرسم. فلنفرض أن هذا هو سطح البحر وهني أسفل التل، فالبعد هذا عن سطح البحر يقدر ب 400 متر، أما القمة تبعد عن سطح البحر 1200 متر. والرياضي هني كتلته 50 كيلوغرام. لاحظ أن هذا الرياضي قاعد يصعد من الأسفل إلى الأعلى، فإذا الدلتا اتش راح تكون موجبة وليست سالبة، وبالتالي طاقة الوضع الجاذبية للشخص راح تزداد. فراح نقول أن التغير في طاقة الوضع الجاذبية يساوي حاصل ضرب الكتلة في تسارع الجاذبية ضرب التغير في الارتفاع، هذا يساوي mg. وخلنا نفك الدلتا اتش، الاتش فاينل ناقص الاتش انيشيال النهائي ناقص الابتدائي، فتغير في طاقة الوضع الجاذبية. خلنا نعوض كتلة الرياضي 50 والتسارع الجاذبية حفظ 10، وهني الفاينل 1200 هذا هو الارتفاع النهائي، أما الابتدائي 400. كل هذا بالآلة الحاسبة راح يعطيك 400,000 جول. إذا تبي تحول من الجول إلى الكيلو جول دائما من صغير إلى كبير نقسم، وبما أن في كيلو، الكيلو شيلها وحط 1000، فنقسم على 1000 راح يعطيك 400 كيلو جول. فإذا هذه هي الإجابة، هذه هي الزيادة في مقدار الطاقة. هذا يعني أن طاقة وضع الجاذبية راح تزداد بمقدار 400 كيلو جول، وهذه قوة هائلة جدا مخزنة في جسم المتسلق. هذا المتسلق لو ترك نفسه يسقط ناحية الأسفل راح يتهشم ويموت. لاحظ هني ما حطينا علامة سالبة أمام مقدار الجاذبية، على الرغم أنه يتحرك عكس الجاذبية، لأن صور الطاقة كلها كميات قياسية عددية وليست متجهة، فراح نهمل في هذه الحالة اتجاه الجاذبية. هذا الشخص المتسلق لو راح للقمر وسوى نفس الشيء راح يشوف أن التسلق صار أسهل بالنسبة حق الأرض، لأن جاذبية القمر هي سدس جاذبية الأرض. خلينا نحسب طاقة وضع الجاذبية في القمر. عشان نحسب طاقة الوضع الجاذبية للقمر أول شيء لازم نحسب جاذبية القمر. احنا قلنا أن جاذبية القمر وأم من كلمة مون هي سدس جاذبية الأرض، فسدس شيل جاذبية الأرض وعوض قيمتها اللي هي 10 راح يعطيك 1.67 نيوتن على كيلوغرام، اللي هي نفسها متر على مربع ثانية.
قانون تغير في طاقة الوضع الجاذبية هو نفسه، فام جي دلتا اتش، كتلة الجسم نفسها ما تغيرت لأنه هو نفس الشخص. وانتبه هني راح نعوض بجاذبية القمر 1.67، ودلتا اتش يعني الاتش فاينل ناقص الاتش انيشيال. الاتش فاينل قلنا انه هي 1200 متر ناقص 400 متر، فهذا راح يعطينا ان الزيادة في المقدار على سطح القمر 66800 جول، اللي هي نفسها 66.8 كيلو جول إذا قسمت على 1000. لكن هل هذه الإجابة صحيحة؟ خلينا نتأكد. إذا أخذنا سدس قيمة طاقة الوضع الجاذبية اللي طلعناها وهو على سطح الأرض راح تعطينا نفس القيمة اللي هي 66.8 كيلو جول. فنجرب. نبي نحسب طاقة الوضع الجاذبية عند القمر اللي هي سدس طاقة الوضع الجاذبية عند الأرض، فسدس القيمة اللي طلعناها اللي هي 400 كيلو جول وهو على سطح الأرض. فلما تحط هذا بالآلة الحاسبة راح يعطيك نفس القيمة 66.7 كيلو جول. فإذا الزيادة في مقدار الطاقة وهو على سطح القمر أقل من مقدار الزيادة وهو على سطح الأرض. فهذا الشخص ما راح يعاني بالتسلق على سطح القمر، لكنه راح يعاني أكثر وهو على سطح الأرض. هذا الشخص إذا قفز وهو على سطح القمر راح يوصل إلى ارتفاع أعلى ممن لو قفز على سطح الأرض، فهو راح يقفز للأعلى بمقدار 6 أمثال قفزته على الأرض، وراح يشعر أنه هو أخف مما لو كان على سطح الأرض. صعد بهلوان وزنه 800 نيوتن على السيرك بارتفاع 10 متر عن الأرض، فما هي طاقة الوضع له؟ خلنا نرسم. فلنفرض أن هذا هو سطح الأرض وهني على السيرك، ويبعد عن الأرض مسافة 10 متر. ما هو الارتفاع الابتدائي؟ الارتفاع الابتدائي أن الشخص كان في البداية في أعلى السيرك، فهذا هو الارتفاع الابتدائي. هذه هي الاتش initial 10 متر، وهني الارتفاع النهائي اللي عند مستوى سطح الأرض، فالشخص راح ينزل ناحية الأسفل، فتوقع أن الدلتا اتش راح تطلع بالسالب، وبالتالي طاقة الوضع الجاذبية راح تكون بالسالب. الحين خلينا نحط القانون. تغير في طاقة الوضع الجاذبية تساوي ام جي دلتا اتش، ام جي نفتح قوس اتش فاينل ناقص الاتش انيشيال النهائي ناقص الابتدائي. الحين لاحظ ان الام جي اثنيناتهم مع بعض هذا يعطيك قوة الوزن، فاقدر اكتب القانون بهالصورة هذه ايضا، ان طاقة الوضع الجاذبية تساوي قوة الوزن ضرب الدلتا اتش، او خلونا نفتح القوس اتش فاينل ناقص الاتش انيشيال. فاذا هذا القانون هو نفسه هذا القانون. انا شلت الام جي وعوضت فيها بقوة الوزن، لان فعلا قوة الوزن تساوي ام جي الكتلة بتسارع الجاذبية الارضية. خلينا نعوض. قوة الوزن معطيني اياها اللي هي 800 نيوتن، والاتش فاينل اللي هي 0 ناقص الاتش انيشيال اللي هي 10، ونسكر القوس. كل هذا راح يعطيك ماينس 8000 نيوتن ضرب المتر اللي هي نفسها جول. كم بالكيلو جول؟ احنا عشان نحول من جول الى كيلو جول دائما من صغير الى كبير دائما نقسم، والكي نشيلها، كيلو يعني 1000، فنشيلها ونحط 1000، فتقسيم 1000 راح يطلع وياك ماينس 8 كيلو جول. فطاقة الوضع سالبة لأن الجسم تحرك من أعلى إلى أسفل. وأيضا الإشارة السالبة تعني أن يمكن أن نستخلص شغل مفيد من هذا الجسم الساقط، لكن لو كانت طاقة الوضع الجاذبية موجبة هذا يعني أن نحتاج أن نبذل شغل عشان نحركه للأعلى مثلا.